استغفر الله. يعني نشوف. أول مرة تجي؟ أنا سكنت في الجزائر. شنو المرأة ديالي منا؟ والماكلة هنا sur place ولا؟ لا، l'appartement bien équipé، تقدر تطيب في الداخل، restaurant moderne. D'accord. سيرت. هو شباب يعني l'architecture تاعو bien. وشحال فيها les pièces؟ Deux chambres، salle، cuisine. Chambre salle باروك، chambre فيها trois lits يعني. وشحال pour؟ La nuit pour le moment راهي في 8000 دينار، 950 دينار. Les prix يتبدلوا chaque mois. على حسب ال remplissage. Normal. Hors saison، hors saison. Hors saison. مرات. كيما دوكا رانا hors saison شويه. دوكا 8000 دينار. La saison 1000 دينار. Bien. الولاد oui. انا ولادي كبار دوك ما يسحقوش الواحد. Les appartements bien équipés يعني كاع l'architecture. ايوا. عندك trois lits هنا، عندك ال grenier تما، هذه cuisine. Cuisine équipée. مليحة مليحة. Normalement هذا هو l'accès للبحر. شباب الله شباب. Une semaine, اسمها 56 8 une semaine 7 fois 8 56. 56. ما فيهاش مساعدة ولا؟ لا ما نكذب عليك نشوف. هذا récent، هذا ما عندوش بزاف. ما عندوش بزاف يعني. قال. لا لا l'endroit شباب. البحر à côté. مليح مليح. Même propre propre. ما في الصيف هذو les centres de famille في الصيف تلقى الغاشي والناس مخلطه، تلقى واحد مدين واحد ماشي مدين، واحد يعرى واحد يحب. انا ما كاش لا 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 هنا انا ني شفت.